انا اقول له يا ابن بطحر الله ياخذك، كنت احسبك ميت. يا ابن بطحر الله ياخذك، كنت احسبك ميت، ولو ما اتصلت اليوم ذهبت مرثيه. وجودك معي حنظل، وغيبتك لي شكليت، وش اخبارك وكيف خريف الشويميه. انا يرجع يا ابن بطحر الله ياخذك، الله يحفظك، كنت احسبك ميت، ولو ما اتصلت اليوم ذهبت مرثيه. وجودك معي حنظل، وغيبتك لي شكليت، وش اخبارك وكيف خريف الشويميه. هلا ابو الرفيق اللي لفالي يزف البيت، عدد ما نبض قلبي من اشواط اضافيه. يا ابن واقع اثر الماي ما يختلط بالزيت، وانا هتلر الكاره الحقد اليهوديه. يا كامل زعلت وقمت تصرخ وثمنيت، وعلاقتك مع جيش العدو 100%، فلنت الشجاع اللي هدم له شموخ حفيت، وقصيدك على ما قيل يا طاقية تبى تضوي الليل العتيم بشموع وليت انا الشمس، وانت روح دور لك الفية. قلت مدامك بديت وسالفة حقدكم بديت، نحن ما علمنا شمس في كورة أرضية، ترى البيت في شعرك معي ينقلب البويت، فلا تطمع بهزم الجيوش الظفارية. ترى البيت في شعرك معي ينقلب البويت، فلا تطمع بهزم الجيوش الظفارية. قصيدي عن الرقة ورخو الحكية، عزيت ولا لي بغير العز والطيب قافية. تمهل يا رفيقي، أنا زليت شفت نار، بغيت أختبر صبرك على ناري الحية، شمالي جنوبي قلت وطيت او حطيت، ما تفرق لو ان النطق متباعد شويه، انا وانت جزرين القصيد ونرشف ليت، نبيد الرخوم الزاحفه والهوائيه. كرمتك. انا وانت ما رضيت، انا بعد انا وانت ناس ما ربينا على التنكيت، ولا ظنت اخذك الحياه الحضاريه، ولكن زين انك الى الذاكره رديت، وعرفت ان شعري عاصفات المداريه. يا ابن وهقه اجعل رومي وياصل الجولييت، بعد ما تسمم شعر بغراض بي. خذتني المدن عن نار صحراء، وحجزت سويت وبشرب كابتشينو واكل كبه النيه، لكن الاصل ثابت، ولو للستي سجيت لهجتي وغتره مايله فوق قحفيه. ايش يقول؟ قصيدة تحل المشكلة بين بيت وبيت، ولا شعر دون أهداف بفنون شعرية. أبا أختم قصيدي مع قصيدك بكلمة ليت، ألاقيك في أحضان جلسة جنوبية. ويا سلام. صحة سنتكم.